أجهزة الأمن تتحرك بسبب فستان ريهام عبد الغفور. صحفي صور الفنانة صورة مسيئة بدون إذنها، لكن يا ترى هي اللي اتعمدت تظهر ملابسها ولا كانت صدفة؟ وليه أشرف زكي دافع عن ريهام ومدافعش عن محمد صبحي يا ترى؟ ريهام تسكت؟ لأ طبعا. ريهام ردت وقالت كان يوم اسود يوم ما مسكتوا موبايلات. يمكن وانت بتتفرج على الفيديو ده تقول هو ليه الناس فجأة بقت بتتكلم عن ريهام عبد الغفور؟ وليه الموضوع واخد ضجة مش طبيعية كده؟ اللي حصل المرة دي مش مجرد قصة فستان قصير ولا صورة اتصورت وخلاص، الموضوع وراه حاجة أكبر بكتير. الواقعة كلها كانت عبارة عن فيديو اتصور لريهام أثناء حضورها العرض الخاص للفيلم بتاعها. كانت قاعدة على كرسيها بشكل عادي جدا، لابسة فستان قصير حبتين لكن مش خارج ولا ملفت بالشكل الفج اللي احنا متعودين عليه منهم. إنما المصور ركز بعدسة الكاميرا على زاوية معينة غير لائقة ومش محترمة، وطلع اللقطة بشكل مستفز ومهين، ومقصود منه إثارة الجدل مش أكتر. الفيديو ده اتنشر واتاخد بشكل سيء واتقدم بصورة مهينة وكأنه فضيحة، بالرغم إن يمكن في فنانات كانوا موجودين في نفس المكان ولابسين فساتين مفتوحة أكتر من ريهام بكتير. وهنا غضب ريهام كان طبيعي جدا، لأن مش معنى إن فنانة أو مشهورة أو موجودة في مناسبة عامة إن أي حد يبقى من حقه إنه يصورها بالطريقة اللي تعجبه أو حتى من زوايا محرجة علشان يعمل ترند. لكن خليني أسألك الأول سؤال بسيط، أي فنانة أو فنان نازل من بيته ورايح مؤتمر أو مهرجان أو حتى مناسبة عامة، ما هو أكيد عارف إن في كاميرات وصحفيين ومصورين واقفين ومستنيين أي لقطة. يعني مش حد اتفاجئ مثلا في أوضة نومه ولا دخل عليه بيته وصوره غصب عنه، ده مكان عام وكل واحد داخل عارف كويس إنه هيتصور وعارف إن الصورة هتطلع على السوشيال ميديا والناس كلها هتشوف وتعلق. ومع ذلك تلاقي دايما نفس السيناريو بيتكرر، فستان مثير، صورة تتنشر على السوشيال ميديا فتولع الدنيا، بعد كده هجوم من الإعلام، وبعد كده الفنانة تطلع تقول أنا اتظلمت، الناس ضدي، الصحافة بتتصيد الأخطاء. مع إن الحقيقة بقى إن الفنانة نفسها شايفة المصورين قدامها وعارفة إنهم واقفين بيعملوا شغلهم. ولو ركزت شوية في اللي بيحصل في الوسط الفني عندنا في مصر هتلاقي إن أي فنان شعبيته تقل شوية أو الناس تبطل تتكلم عنه فجأة يطلع بحاجة تعمل دوشة وترجع اسمه للساحة تاني. ودي حاجة بقت معروفة ومش محتاجة ذكاء قوي عشان نفهمها. اللي حصل مع ريهام عبد الغفور مثال واضح لده. ظهرت في مؤتمر بفستان عمل صدمة لناس كتير، مش عشان هو موضة ولا ستايل، لكن علشان مبالغ فيه شوية، وناس كتير شايفة انه مش مناسب لا للمكان ولا للظروف ولا حتى للسن ولا للصورة اللي كانت ريهام نفسها مقدماها لجمهورها. سنين طويلة بنشوف ريهام بشكل معين والصورة دي دلوقتي اتغيرت، وطبعا في لحظة الدنيا اتقلبت، النقابة اتحركت، تصريحات نار وتهديد بالتحقيق، وطلع أشرف زكي قالك النقابة مش هتسكت على أي محاولة لتشويه صورة مصر أو الإساءة للفنانين المصريين، وإنها هتاخد إجراءات قانونية ضد أي حد يصور فيديوهات أو صور لفنانين بدون إذن ويستخدمها بطريقة تسيء ليهم. وكالعادة بقت السوشيال ميديا مقسومة اتنين، ناس بتدافع وناس بتهاجم، وده برضو تعودنا عليه. ريهام أصلا فنانة ليها رصيد كبير عند الناس، بنت الفنان الكبير أشرف عبد الغفور، خريجة تجارة إنجليش وعندها مشوار فني ناجح، وقدرت تثبت موهبتها وإنها مش معتمدة بس على اسم أبوها، يعني شاطرة وممثلة تقيلة. الغريب بقى إنها طلعت قالت تعليق مستفز جدا، كان يوم أسود يوم ما اخترعوا الموبايلات بالكاميرات وفتحت الباب لكائنات حقيرة تستغل ده لأهداف رخيصة. طب هو اللي اخترع الكاميرا يا فنانة غلطان، ولا اللي نازل بلبس عارف إنه هيتصور هو اللي يتحاسب؟ هما الصحفيين المفروض يغمضوا عينيهم مثلا ولا يجوا يصوروا من غير ما يشوفوكي؟ بس بعيدا عن موضوع الفستان نفسه، الموضوع مش ريهام بس، الموضوع انك لما تبص في نفس الوقت على اللي حصل مع محمد صبحي هتفهم الصورة اكتر. قناة سعودية ومذيعة شغالة من مصر طالعة تهاجم وتقلل وتسخر من واحد من اكبر رموز الفن في مصر، ورغم اختلافك او اتفاقك معاه ده تاريخه اكبر بكتير من ناس كتير في الوسط، ومع ذلك ولا نقابة اتحركت ولا اشرف زكي فتح بقه ولا دفاع ولا كرامة ولا كأن في حاجة حصلت. هنا الفرق بقى يبان، لما الموضوع يخص مصريين بين بعض يقوموا يعملوا رجالة وصوت عالي وتحقيقات وبيانات، لكن لما الموضوع يبقى فيه طرف سعودي أو إعلام تابع للسعودية كله يسكت، كله يخاف، كله يعمل نفسه مش واخد باله. نرجع بقى لموضوع ريهام، لو ركزنا شوية هتلاقي إن الضجة دي كانت كنز بالنسبة لها، فيديوهات اتنشرت، ترند مولع، كل العرب بيتكلموا عنها، وبكده قيمتها التسويقية هتزيد وأجرها في الأعمال يعلى، وبقت حديث الساعة، يعني باختصار لقطة مدروسة والنتيجة مكسب كبير جدا، خصوصا انه بيتوافق كمان
مع عرض الفيلم بتاعها وعرض مسلسل ليها بتشاركه مع الفنان شريف سلامة. والأغرب من ده كله إن الصحافة اتشتمت واتهاجمت، مع إن الصحفيين في المؤتمرات بيبقوا واقفين في أماكنهم المحددة بكاميراتهم واضحة قدام الكل، لا مستخبيين ولا متصيدين ولا مصورين من ورا ستارة. الفنانة نفسها شايفاهم وبتسلم عليهم وبتضحك، لكن لما الترند يقلب عليها فتتحول فجأة لضحية. بس في الآخر الموضوع كله بيكشف حاجة واحدة، إن الشعب بيتلعب بيه، يعملوا مشكلة سخيفة عشان الناس تسيب القضايا الكبيرة اللي بتهد البلد، واحنا فجأة نلاقي نفسنا بنتخانق على فستان. يعني من الآخر نظام بص العصفورة، بص العصفورة يا حبيبي، واحنا طبعا ما بنصدق ونبص على العصفورة. والخلاصة، القصة مش ريهام ولا فستانها، القصة إعلام شايف إن الشعب ممكن يتشغل بأي تفاهة، وإنه يقدر يوجه الناس زي ما هو عايز. وبكده أنا خلصت حكاية النهاردة من حكايات المشاهير. هستنى تعليقاتكم وهقراها كلها، واشوفكم في حكاية جديدة. سلام.